أهلا، أنا سارة إيف سارلكر، أنا مستشارة الوقاية من أمراض القلب والسكتة الدماغية في قسم ولاية واشنطن الصحي. اليوم سوف نتعلم كيفية قياس ضغط الدم بالمنزل بشكل دقيق وباستخدام جهاز مراقبة. لكن أولا أريد أن أشارك بعضا من فوائد قياس ضغط الدم في المنزل. أولا، عند قياس ضغط الدم يجب أن تكون هادئ مرتاح ومسترخي. يعتبر المنزل هو المكان المثالي لمعظم الناس ليشعروا بالراحة. بإمكانك أيضاً التحكم في وقت وعدد قياسات ضغط الدم، وما يمكنك أن تفعله قبل القياس لتحصل على قراءة دقيقة لضغط دمك. ثانياً، الكثير من الناس يحصلون على قراءات غير دقيقة لضغط الدم خارج منازلهم، مثلاً في العيادات الصحية. تحت هذه الظروف من الممكن أن تشعر بقلق أو بتشتت الذهن، لذا قياسك لضغط الدم في بيئة مريحة كالمنزل هو مهم جداً للحصول على قراءة دقيقة. ثالثاً، التحكم في ضغط الدم يعتبر من أهم الخطوات لمنع المشاكل الصحية المتعلقة بالجهاز الدوري. الجهاز الدوري يؤثر على كل جزء بالجسم كالدماغ، أصابع القدم وكل ما بينهم. عندما تتحقق من ضغط دمك بالمنزل وتشارك هذه القراءات مع مقدم الرعاية الطبية، عندها تستطيع أنت ومقدم الرعاية الطبية باتخاذ القرارات لعلاج ضغط الدم المرتفع بواسطة أفضل المعلومات. بهذه الطريقة بإمكانك التأكد أن كل ما تفعله وأي أدوية تقوم باستخدامها سوف تجعل ضغط الدم لديك أن يكون في معدله الطبيعي ليمنع النوبات القلبية والمشاكل القلبية الأخرى. إليك بعض النصائح التي سوف تحتاجها قبل البدء بقياس ضغط الدم. أولاً، ستحتاج إلى جهاز يمكنك استخدامه في الجزء العلوي من ذراعك وليس معصمك، إلا إذا قام مقدم الرعاية الطبية بإرشادك لغير ذلك. قياس ضغط الدم من أعلى الذراع سوف يعطيك أدق القراءات. تأكد أن السوار المستخدم في القياس هو المناسب لذراعك. أغلب أجهزة قياس ضغط الدم تناسب قياسات معظم البالغين. بإمكانك قياس أعلى ذراعك بواسطة شريط المقاسات، أو استخدم إرشادات السوار لتتأكد بأنه المقاس الصحيح لذراعك. للأشخاص ذوي الوزن الكبير يوجد أجهزة قياس خاصة بهم للحصول على قراءات دقيقة. إذا لم يتوفر القياس المناسب فلن تكون القراءة صحيحة. إذا كنت متواجداً لدى مقدم الرعاية الطبية ولديك شك بخصوص حجم السوار فأخبره بذلك. الآن ماذا تحتاج أن تفعل قبل قياسك لضغط الدم؟ استخدم القائمة التالية. الكافيين: لا تشرب قهوة أو أي مشروبات تحتوي على الكافيين مثل مشروبات الطاقة قبل 30 دقيقة على الأقل من قياسك لضغط الدم. الكافيين يرفع معدل ضغط الدم بشكل مؤقت، وبالتالي يمكنه أن يعطيك قراءات غير دقيقة. التبغ أو النيكوتين: إذا كنت تستخدم مستحضرات تحتوي على النيكوتين مثل السجائر وغيرها، انتظر 30 دقيقة على الأقل بعد استخدامك لها ثم قس ضغط الدم. التدخين يؤثر على ضغط الدم، وبإمكانه أن يرفع ضغط الدم لديك ويمنعك من الحصول على قراءات دقيقة لضغط الدم. قم بقياس ضغط الدم ساعتين على الأقل بعد ممارستك للرياضة أو تناول الوجبات الغذائية. إذا مشيت مسافة قصيرة احرص على أن ترتاح لمدة 5 دقائق على الأقل قبل أن تقيس ضغط دمك لأدق النتائج. من المهم إفراغ المثانة قبل قياس ضغط الدم. المثانة الممتلئة قد ترفع ضغط الدم وتؤثر على دقة القراءات. الآن لم تستهلك أي منبهات أو نيكوتين في آخر 30 دقيقة. لم تتناول وجبة أو تتمرن خلال الساعتين الماضية، وقمت باستخدام دورة المياه. ماذا يجب أن تفعل تالياً؟ سوف تقوم بالاستعداد لقياس ضغط الدم بالأدوات الآتية: مقعد مع إسناد الظهر أو أي مقعد مستند للجدار، طاولة لتريح ذراعك عليها عند قياسك لضغط الدم، ورقة أو قلم أو أي جهاز مثل الهاتف الذكي الذي يمكنك من تسجيل القراءات. عندما تجلس بالوضعية الصحيحة قم بالاسترخاء لمدة 5 دقائق على المقعد قبل أن تقوم بالقياس. اجعل ظهرك مسندا على الكرسي مع إرخاء الساقين والكاحلين. لا تشبك القدمين أو تضع واحدة فوق الأخرى. يجب على القدمين أن تكون مسطحة على الأرض. في حال قدميك لا تصل للأرض استخدم مسند للقدمين أو أي غرض آخر مسطح لتضع قدميك فوقه. الآن أنت مستعد لتقييس ضغط الدم لديك. ضع السوار على الجلد العاري من أعلى الذراع. إذا لم تستطع أن تترك ذراعك خالية لا بأس إذا كانت طبقة خفيفة من الملابس، لكن الجلد العاري هو أفضل لأدق النتائج. إذا كنت تشارك جهاز قياس ضغط الدم والسوار مع آخرين بإمكانك تنظيف السوار بعد الاستخدام بواسطة مسحة طبية أو معقم. ضع السوار على أعلى الذراع بحيث يكون أسفل السوار مباشرة فوق الكوع بنصف بوصة. قم بلف السوار بحيث أن يكون أنبوب الهواء داخل السوار في منتصف الذراع. قم بلف السوار بإحكام حول ذراعك. يجب أن تتمكن من إدخال إصبع أو إصبعين تحت السوار لكن ليس أكثر.
لا يهم أي ذراع تستخدمها لقياس ضغط دمك طالما أن الذراع المستخدمة تكون مسندة على الطاولة وأعلى الذراع يكون بمستوى القلب. لا تستخدم طاولة أعلى وأخفض مما يجب. إذا قمت بقياس ضغط دمك بواسطة كلتا الذراعين وأحدهما لديه قراءة أعلى من الذراع الأخرى، أخبر طبيبك واستخدم الذراع التي تعطي قياسات أعلى. عند أخذك للقياسات تأكد بأن تكون في وضعية الجلوس مع تجنب التحدث مع الآخرين، مشاهدة التلفاز واستخدام الهاتف أو أي أجهزة إلكترونية أخرى أثناء عملية القياس. قم بالضغط على زر البدء لتشغل آلة قياس ضغط الدم. السوار سوف ينتفخ ويضيق على ذراعك لمدة دقيقة تقريبا، سوف يفرغ الهواء وتظهر النتيجة. سجل القراءة. قم بإيقاف الجهاز. أحيانا مقدم الرعاية الطبية سوف ينصح بأن تقيس ضغط دمك مرتين، وفي هذه الحالة قم بالانتظار 5 دقائق قبل قياسك مجددا، وقم بتسجيل كلتا القراءتين. هل تعرف ماذا تعني هذه الأرقام؟ بإمكان مقدم الرعاية الطبية أن يخبرك ما هو المعدل المثالي والطبيعي لحالتك. جمعية القلب الأمريكية صنفت معدلات ضغط الدم بالشكل الآتي: مقدم الرعاية الطبية فقط بإمكانه تشخيص ضغط الدم المرتفع. بناء على قياساتي لضغط دمي اليوم يظهر أن ضغط دمي في معدله الطبيعي. سوف أحضر قراءات ضغط الدم معي حين موعدي القادم مع طبيبي. إذا كنت أراقب معدلات ضغط دمي لأنني ومقدم الرعاية كنا قلقين، أستطيع التواصل مع مكتب مزود الرعاية بخلال الهاتف ليخبرني كيف كانت قراءات ضغط الدم لدي. شكرا لقضاء وقتك اليوم لتعلم ومشاهدة كيفية قياس ضغط الدم بالمنزل. نرجو أن تخبرنا برأيك بهذه الفيديو من خلال مراسلتنا بالإيميل التالي.